بس رسالة لاهل الزبيري امنوني اوصل لك سلام. تحياتنا لاهل الزبير، اهلنا وحبايبنا، الله يوفقكم اهل الزبير تاج الراس. واحنا مضيف بني خالد اليوم عزموا كل الوفود الخليجية وممنونين لكم. الله يحفظك. استاذ احمد.